عليكم. اليوم جيت شاركت في مسابقة تاع بودكاست عربية وال sujet هو الباك. الباك عنده خلعة كبيرة، déjà هو الخلعة en personne، parce que في هذوك الايامات تولي تهترف به. déjà صحاب الباك في ال début تلقاهم يقولوا même كلمة ما نحفش les moustaches حتى وين نجيب الباك. هاد العام نسي نقرا باش نجيب الباك. l'étudiant هذا اللي عنده الباك تلقاه عام complet هو يحسب، نحسبو شحال لازم نجيب في الباك. لازم ندي 15 في sport، 10 في sciences، و4 في ال maths. Maths لازم ندي 3. La plupart تاع les étudiants يخلو القراية تاعهم الغدوه، ما على بالهمش باللي الوقت يجري كثر المخلوفي حتى وين يصيبوا روحهم في ليلة الباك. هاد العام ندي الباك، خلي غدوه نقرا. هاد العام عندي الباك، تنحى خلي غدوه نقرا. هاد العام عندي الباك، خلي غدوه نقرا. غدوه ال bac. La routine تاع ال candidat اللي حيجوز الباك بزاف simple. Déjà حنا la révision تاعنا في 2 دقايق تقدر تكمل واش درنا كاع في العام. هذا سو نتفكرو، هذا ما يطيحش، هذا العام اللي فات ما طاحش، صافي sûr ما يطيحش. هذا كي نكون رايح في الطريق ساعة. هذا ثاني ما طاحش العام اللي فات، صافي sûr ما يطيحش. هذا شوية ساهل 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 هذا، وخلاص كملت. Les étudiants تاع الباك تلقاهم يصاروا بزاف في الليل. نزيد هاد المعادلة ونروح نرقد راح الحال. نكتب لهم statut تاع bonne nuit ونروح نرقد. Déjà باش تروح تقرا للباك ما تقدرش. انا زعما يما خممت عليا باش ما نريفيزيش وحدي، parce que كي نريفيزي وحدي sûr مانيش حنقرا. صافي زعما عيطت لصحابي باش يقراو معايا. كي قرب الباك تولي تحب دير عفايس jamais درتهم. Par exemple تحب تشوف les Mickey يخرجوا les films جدد، غنى جديد، و surtout تولي تحب ترقد بزاف. و même داركم يولوا يحبوا يديروا فيك سكارة، يجيهم على التحواس على كلش. وشنو؟ شوف يا ولد، حنا درك انا خارجين مع امك وخوك رايحين لل manège. صافي نجي معاكم، وانت اذا حبيت تجي معنا وقعد تقرا كي تجيب الباك نروح معنا، ربي يوفقك. Les étudiants تلقاهم قبل الباك ما على بالهمش كاع بالدنيا. Mais غير يقرب الباك بشهر ولا شهرين يولوا من الجامع ما يخرجوا. انه اذان صلاة العصر، نتكلوا على ربي ونروحوا نصلوا ان شاء الله. انا وصلنا la fin تاع la vidéo. اذا عجبكم الفيديو تبارطاجيوها وما تنساوش ديروا j'aime و abonnez في la chaîne تاع بودكاست عربي. ما بقى لي غير نقول لكم.